السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنكملو ان شاء الله في داكشي اللي خلينا في الفيديو السابق. كنا بدينا لي ستركتور وشفنا كيفاش كنديكلاري واحد لا ستركتور وكيفاش كيفاش نكريي واحد الفاريابل دو تيب ستركتور يعني اللي انا كنت مديكلاري، وشفنا حتى كيفاش ممكن ندير دي طابلو في وسط من لا ستركتور. في هذا الفيديو ان شاء الله فغادي نشوفوا كيفاش ندير طابلو ديال لي ستركتور وكيفاش غادي ندوز واحد لا ستركتور لواحد لا فونكسيون ولا بروسيدور. دونك عندنا هاد لا ستركتور غادي ايتيديون اللي فيها لو نو وفيها ان طابلو دو 3 سيلول اللي سميناه نوت هو دو تيب فلوت. اون سوبوز باغ اكزومبل باين المشكل اللي انا كنحل هو مشكل ديال 30 40 اتسيتيرا، يعني ان نومبر كيلكونك ديال لي زيتيديون وخصني كل واحد نحتفظ له بالسميه ديالو ونحتفظ له ب 3 نوت لشاك ايتيديون. في هذه الحاله ف كنديكلاري واحد طابلو دو تيب شنو هو ايتيديون اللي عندي. دونك غادي ندير ايتيديون غنسميه باغ اكزومبل تاب كيما كنديكلاري طابلو عادي هو نفسه، غير لو تيب اللي كيتبدل. من قبل كنا كنديكلاريو لي طابلو دو تيب اونتيي فلوت شار اتسيتيرا، دابا تنديكلاري طابلو دو تيب ايتيديون. فباش ما نبقاش نسيزي بزاف فغادي نديكلاري غير 3 سيلول. فوالا دابا عندي واحد طابلو اللي سميتو طاب ولو تيب ديالو ايتيديون. كل سيلول في الطابلو شنو فيها؟ غيكون فيها ايتيديون، وليتيديون شنو فيه لو نون وفيه واحد طابلو دو 3 نوت. بمعنى الا بغيت انا نعمر دابا هذا الطابلو كامل طابلو اللي سميتو طاب، الا بغيت انا نعمرو دونك خصني اون بوكل. قلنا باش نعمر واحد طابلو ولا باش نافيشيه ولا بد خاصها اون بوكل. دونك فور اي رسوا 0 اي انفيريور ا 3 اي بلس وكيما موالف كنعمر الطابلو غادي نعمرو حتى هذا اللي دو تيب اونتي لي دو تيب ايتيديون. دونك برانت اف غنطلب لو نون الاولاني طابي لو نون بورسونتاج دي وغادي ندير اي بلس 1. لو نون الاولاني فين كاين في لا سيلول الاولانيه في الطابلو طاب. دونك غادي ندير gets شنو tab de i point non، يعني غادي نعمر لو نون اللي كاين في لا سيلول اي ديال الطابلو تاب. هذا لو نون. باش نعمر لي نوت ديال هاد ليتيديون هذا نون، دونك خصني اون بوكل لان عنده 3 نوت في واحد الطابلو اللي سميتو نوت. غادي نزيد كونتور واحد اخر في لا ديكلاراسيون وغادي ندير فور j reçoit 0 j inférieur à 3 j plus وغادي ندير نفس الميساج taper la note pourcentage d'étudiants pourcentage s هنا باش غير نصاوبوا لافيشاج وصافي. دونك لا نوت جي بلس 1 وليتيديون شكون هو تاب دو اي بوان نون. فوالا نديرو غوتور على ليني باش ما يبقاش يجيني كل حاجه في نفس السطر مع الاخرى. وفي وسط من هاد البوكل غادي نبقى نقرا لي نوت سكان اف. لي نوت اش من تيب دو تيب فلوت. دونك بورسونتاج اف اند ما نساوهاش كتبقى سكان اف كما هي طاب دو اي، يعني راه حنا في لوتيديون اي ولي نوت اللي كنعمرو بوان نوت دو جي. هادي بلا ما تلفو فيها كاينين دو كونتور. الكونتور الاولاني هو ديال ليتيديون والكونتور الثاني هو ديال لي نوت بوان فيرغول. وهكا غادي تستمر البوكل. دونك اي غتاخد صفر وغندخلو غتعطينا ميساج طابي لو نون ديال ليتيديون طابي لو نون 1 غناخدوه وغنحطوه في لا سيلول 0 في لو نون ديال لا سيلول 0 وغنبداو بوكل وحده اخرى اللي غادي نعمرو بها لي نوت اللي غادي نبقاو نحطو كل نوت في لا سيلول جي. دونك جي غتاخد في الاول 0 وغنحطو لا نوت الاولانيه في طاب دو 0 يعني في ليتيديون الاولاني نوت دو 0 يعني لا نوت الاولانيه ديال ليتيديون الاولاني. وهكا غتكمل البوكل كامله. ملي كتسالي جي
الدوره ديالها كامله عاد كتانكريمونطا اي غتولي واحد، وغندخلو عاوتاني نطلبو لو نون ديال ليتيديون الاولى الثاني، وعاود تبدا جي ا0. باش نعرفو راسنا باينين راه كلشي داز هو هذاك، فغادي نحاولو نافيشيو مثلا غير ليتيديون رقم جوج، يعني ليتيديون اللي لا في لي سيلول 1. وغادي نافيشي برانت اف l'étudiant de la cellule 2 et donc pourcentage S, on va afficher tab 2 1 point non. donc هذا هو l'étudiant اللي كاين في la cellule رقم واحد، يعني l'étudiant الثاني. وغنرجع للسطر وغنافيشي لي نوت ديالو كاملين. باش نافيشيهم غادي نافيشيهم بوكل، حنا عارفين باينين لافيشاج ديال واحد الطابلو ولا بد خصو بوكل. فور جي كتساوي 0، جي صغر من 3 جي بليس بليس، وغادي ندير برانت اف ونافيشي كل نوت في سطر. يعني غادي ندير بورسونتاج اف حيتاش لا نوت راه هادو تيب فلاوت retour à la ligne. واشنو غادي نافيشي تاب 2 واحد، يعني ليتيديون الثاني اللي كاين في لاسولي رقم واحد، بوان نوت دو جي، يعني لا نوت 0 1 2 3 ايتترا. هكا غادي افيشي كل نوت في سطر. دونك غادي نكومبيلي اكزيكوتي تابي لو نون 1، دونك غادي ندير نون 1. Tapez la note 1 de l'étudiant non 1, donc 12, 4, 55. Tapez le nom 2, par exemple, on se met Ali. Donc il y a un problème هنايا، كاين مشكل ديال ليكتور ديال لي سترينغ. فإلا وقع لكم هذا المشكل هذا كما شفتوا دابا، فخصني في لا ليكتور ديال كل سترينغ خصني نحاول نكونسومي لي زونتي سلاش ان اللي كاينين في الكونسول. راه كاين واحد الفيديو ديجا درتو على هذا المشكل هذا، حاولوا ترجعوا ليه، ديال المشكل ديال لا ليكتور ديال لي شار. دونك باش نحلوا هذا المشكل خصنا نديكلاري واحد شار سي مثلا، ومن بعد لا ليكتور ديال هذا لو نون فغادي ندير وايل سي ريسوا جيت شار، وايل سي ريسوا جيت شار ديفيرونتا ديفيرونتا اونتي سلاش ان، وكنديرو بوان فيرغول. دونك هذا خصنا نبقاو نديروه من بعد لا ليكتور ديال لي شار. بيان سور الا تحتو في المشكل، حيت بارفوا كيكون المشكل بارفوا ملي سيرتو في لي بوكل كيوقع فيهم المشكل. دونك نو 1 عندي ان بروبليم في البوكل. دونك على حسب المشكل اللي عندنا فكيوقع المشكل من بعد ما كنساليو لا سيزي ديال لي نوت ديال كاع لي نوت ديال ليتيديون الاولاني. فملي كندوزو ليتيديون الثاني تما كيوقع مشكل. دونك لومبلاسمون فين انا حطيت هاد الكود هذا كان غلط، فخصني نحطو نورمالمون من بعد لو رومبليساج ديال لي نوت. هنايا كنكونسومي دوك لي زونتي سلاش ان ديال اونطري اللي كندير، خصهم ما يبقاوش باش ما يتحطوش في لو نون الثاني. دونك غادي نعاود ليكزيكسيون. تابي لا نوت le nom 1, donc nom 1 par exemple, la note 1 de l'étudiant nom 1, donc 12, 13, 14, donc voilà, tapez le nom 2, Ali مثلا, tapez la note 1 de l'étudiant Ali, voilà, 22, 12, 4, tapez le nom 3, Mohamed, la note de l'étudiant Mohamed 12, 8, 10. دونك ملي ندير اونطري فدابا خصو يعطيني لافيشاج ديال عالي. ليتيديون دو لا سيلول 2 اي عالي، وهما لي نوت ديالو 22 12 4. ما عرفتش واش هما هادوك ولا ماشي هما هادوك. عالي 22 12 4، دونك هما هادو. فوالا هذا هو الغومبليساج ديال واحد طابلو دو ستركتور، وكيكون شويه صعيب الا كان الطابلو ديال لا ستركتور في وسط منه لي طابلو، لكن كما شفتوا فغي مع لي بوكل فكلشي
كيكون ساهل. دابا كيفاش غادي ندوز واحد الطابلو دو ستركتور ندوزو لواحد لا فونكسيون ولا واحد لا بروسيدور؟ بخلاصه الامر بسيط جدا، كما كنا كندوزو لي طابلو العاديين فنفس الطريقه باش كندوزو لي طابلو ديال لي ستركتور ما كاين حتى فرق. والطريقه باش كندوز واحد الفاريابل دو تيب واحد لا ستركتور هو نفس الطريقه باش كندوز واحد الفاريابل عادي. مثلا راني نفترض اننا عندي واحد الفويد غنسميه افيشي، هو اللي غادي نعطيه داك الطابلو اللي غادي نديكلاري انا باش نافيشي فيه. افيشي فيه يعني نعطيه الرقم ديال لا سيلول اللي انا باغي نافيشي. دونك غادي ندوز له étudiant تاب، يعني غادي ندوز له واحد طابلو دو تيب étudiant، وغادي ندوز له int cell، غادي ندوز له لا سيلول اللي انا باغي نافيشي. وغادي نرجع نهز هاد لافيشاج هذا اللي انا كنت داير ديال لا سيلول الثانيه، فما غاديش يبقى خاص بلا سيلول الثانيه، وانما لاتيديون دو لا سيلول بورسونتاج دي. هنايا غادي نختاروا لا سيلول اللي بغينا نافيشيو، وغادي نعوضوها بسال وهنايا طاب دو سيل بوان نو، يعني لا سيلول اللي بغينا نافيشيو غندوزوها لا بروسيدور، وغادي نافيشي السميه ونافيشي حتى لي نوت ديال هذاك السيد اللي كان في لا سيلول. دونك سيل هي اللي غادي نحطها بلاصه لانديس ديال لا سيلول. بيان سور خصني نديكلاري هنايا جي، سينو غادي يعطيني ايرور ديال جي نون ديكلاري. دونك من بعد ما سالينا هنايا الغومبليساج فغادي نعيط على افيشي. شنو خصني نعطيه؟ غنعطيه طابلو تاب، ونختاروا واحد لا سيلول حنا غنعطيوها له. دونك نعطيوها لا سيلول الاخرانيه 2 ونعاودوا الغومبليساج. دونك طابي لو نو 1 غادي نسميو باغ اكزومبل علي، عنده 10 11 12. لو نون 2 هو عادل، عنده 13 14 15. لو نون الثاني هو بشرى، فعندها 15 16 17. دونك ملي طلبنا له لافيشاج ديال لا ديرنيير سيلول فخصو افيشي لينا بشرى مع لي نوت ديالها. فوالا ليتيديون دو لا سيلول 2 اي بشرى، وهما لي نوت 15 16 17. لاحظتوا باني نفس الطريقه باش كندوز طابلو هي نفسها باش غادي طابلو عادي هي نفسها باش غادي ندوز طابلو ديال واحد التيب ديال واحد لا ستركتور. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هذا. ما تنساوش ديروا لايك ولا حتى ديسلايك الا ما عجبكمش هاد الفيديو، وتابوناو في لاشين لان لابونمون ديالكم هو اللي غادي يشجعنا باش نكملوا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.